عاونوني، j'espère que vous allez bien. واحد المثل كانت تقول ماني الله يرحمها، كنت نحسلو بزاف بزاف، mais اليوم حسيت له grave زياده. واسمو يقول لك: انا غايب وزعكتي دايرة ديوان، انا راقده والدنيا على راسي مقلبه. Alors bonjour، j'espère que vous allez bien. انا ça va الحمد لله، الف الحمد لله، راني في نعمه، من غير que des fois كاين ناس يحبوا يدخلوا لك هنا يعيشوا هنايا، mais الحمد لله tout va bien pour moi. ما تزيدوش امنوا حاجة بلا ما تشوف عينكم اولا. ثانيا، اقسم بالله العلي العظيم لو كان ندقوا في حياتنا، في تفاصيل حياتنا البسيطة جدا، نلقاو باللي حياتنا كل دقيقة من حياتنا تستاهل انه نتمعنوها في حياتنا، parce que حياة الناس تخص الناس. يعني بمعنى اخر، اللي راهو فرحان ولا اللي راهو زعفان ولا احنا قلت لكم ما تنفعنا في والو، à part انه حنايا كناس يعني نفرحوا لفرح احبابنا ونزعفوا peut-être لزعل احبابنا ولا لزعل اي انسان. انا شخصيا كي نشوف انسان زعفان ما نعرفوش نزعل لزعلو، لانه ربي هكا خلقني انسانه. الحمد لله، الحمد لله اللي ربي خلقني انسانه، وانسانه عندها ضمير، وانسانه مؤمنة avant tout ça. ومن بعد كي خلق فيا هادو كاع ورماني في domaine، على بالو وين رماني وعلى بالو بكل حاجة يمدها ليك، soit فرحه ولا زعفه، عطيني الصبر تاعها وعطيني ال courage تاعها وعطيني كلش. donc في هذا ال côté انايا ما عندي ما نخاف، ما نتقلق، ما نوجع راسي. C'est tout، je voulais vous dire bonjour، je voulais vous dire que انا زعكت، انا غايب وزعكتي دايرة ديوان، mais je suis là. كنت غايبة البارح في الليل parce que كنت راقده، mais دوك راني نضت. تهلاو في روحكم.